السبب الوجود ديالي في محكمة العين السبع مطالبه بالانصاف ديالي وبالحق ديالي اللي تظلمت فيه، لان السيدة خدمات واحد période ديال عام ونص، عامين اقصى تقدير، ومديكلاريا في la CNSS. كنت انا بالحج، رجعت للبلاد، تنتفاجئ بواحد الزبونه تتقول بان خدمات ليها وخرجت لي على اسنانها. تا استاذ، انا ما كنتش هنا وكنت خارج ارض الوطن. بالنسبة للسيدة هي حداك. منين واجهتهم بدات تتسب وتعاير، مشات في حالاتها. راسلت عن طريق مفوض قضائي باش ترجع، ما جاتش. مشات للمحكمة الاجتماعية ديال حي الحسني، دارت واحد المطلب ديال 60 مليون ودارت المدة ديال 10 سنين. مشينا حنا في اطار القانون، عطيناهم la CNSS ديالها، la déclaration ديالها، كلشي. تم رفض الطلب في الدعوة الاولى. النوبة الثانية جابوا واحد الشهود زور ما عندهم علاقة بالملف وما عندهم، ما عارفينش الحقيقة ديال الواقعه، ما عندهم حتى شي حاجه. مشاو تيقولوا واحد الادلاءات كاذبة اللي هي ضرتني في صحتي، تحكمات بواحد 6 المليون. التجأنا ان هاد الناس هادو انني المحكمة ديال عين السبع تنصفني في واحد القضية ديال الزور. درنا دعوه، دازت الدائره، جبنا جميع الادله، جبنا جميع التسجيلات، جميع الفيديوهات، جميع المستخدمين اللي كانوا من 2010 حتى 2024 الى اللحظة الراهنه، راه باقيين حاليا خدامين. حنا ما تنظلموا حتى شي حد. انا شي يكون جات عندي وقالت لي المدة اللي خدمات، راه الموت كاينه، حتى ملي ندي معايا هاد الفلوس لا غادي ندي معايا هادشي. انا مشهور في تيط مليل، ماشي ما مشهورش. عندي الحمد لله علاقة مع المواطن زوينه، كوني انني واحد الراجل معقول. الحمد لله الطيبوبه ديالي ما باش تجي تطلب واحد المبلغ ديال 60 مليون وديريني لقيتيني درويش وديري هذه القضيه، راه ما نتقبلهاش. دابا الملف ديالي الرائج المحكمة ديال عين السبع هو 12814 على 31 01 2024. فيه جميع الامور اللي نتمنى من الله عز وجل اننا القضاء ياخذ حقي، وانا ثقتي دائمة في القضاء. وهاد شوط زور، نتمنى من الله عز وجل ان الظاهرة تحيد، لان الظاهرة راه شحال من واحد تيتسطى، شحال من واحد يقدر تباراليزا، لان باش تجي واحد اللحظة وتصدم واحد راه ما المحكمة واخا تاخذ، واخا يكون الحكم كما كان، والله ما نسمح لهم، حيت مرضوني في صحتي، والله الا مرضوني في صحتي. وشكرا لكم، شكرا.